دمعا على الجرح فاليوم حانت زفة الرمح ذا رأسي في عرسي لليل يحكي عن ضي الصبح لليل يحكي عن ضي الصبح الله لليل أحمدي في الدجان فوق القنا الخطي مذبوحا سكان أمه كم غيرني ضرب العدا إن تنكريني فأنا نجم الحسن إن تنكريني كنت بشك من أمري قومي شميني في نحري من غيرك يعرف ما عطري يا أم صدق أي هذا دمي أمساك حين نائي أما قميصي رمح إسرائي من غيري في عمري من غيري جاوب من غيري في عمري كانت له مراسيم الذبح كانت له مراسيم يلا قوم انذري دمع يا راسي في عرسي لليل يحكي عن ضي الصبح لليل يحكي عن ضي الصبح إلى خادم الحسين الشاعر علي عسيل العاملي كان أخلتي يطفش مخي وهلني أمام موتي ضاع طعم العسل أمام موتي ضاع طعم العسل فعلت ما أوصيتني في حربهم أغمدت في رقابهم سيف عليه أغمدت في رقابهم رفضت نفسي درن الذل فهزت بجيش من خدلي هم ما ساووا حتى نعلي يا أم يا أم كم زغرد الصمصام في كفي كم زغرد الصمصام في كفي ألوي بهم ألفاً على ألفين ألوي بهم ألفاً على ألفين كالجدي بالجدي كالجدي بالجدي إني طويت صفحة الصفح إني يلا شباب قوموا شهم البطل ولا تقولي للوراء ابني رحل قولي لهم لفاطم الزهرة وصل قولي لهم لفاطم أعطيك البشرى فالليلة قابلت الزغرة لكن
لطما تكسر صدره يا أم إيه. قالت بدمع أحمر إنسان مبارك يا ابني يا قاسم. قالت بدمع أحمر إنساك مبارك يا ابني يا قاسم. بالطف والعطف تضمد الجراح بالمسح تضمد الجراح. قومي أصحاب العبا كأنني رابع أصحاب العبا. هي إذا رشقت بالحجارة فعلمي هي إذا رشقت بالحجارة فعلمي بأنني واسيت نعش المجتبى. بأنني في العادة بين الأمصار يرمى العريس بأزهاري وأنا أرمى بالأحجار يا أم يا أم. إذا فضخت فاصبري أم فاصبري أمي. إذا فضخت فذا جبيني صار كالعم حسين. فذا جبيني صار كالعم. الله مرجومة مهشومة مرجومة مهشومة يجري دمي في السهل والسفح يجري دمي في السهل والسفح. قومي السبي تهدو رحلتي أحميك لكن حر قلبي يا ترى كيف أبو الفضل سيحمي عمتي. كيف أبو الفضل سيحمي عمتي في العين بقاسة من أحرم والأخرى جمد علي قدم والرأس له عمد هشم يا أم يا أم يحرك الرأس إذا يقضم من قول شمر نضرب زين من قول شمر نضرب زينب. بالدفع والقرع بالدفع والقرع تسبى وبالآغات والنوح تسبى وبالآغات والنوح. قومي قومي